بسم الله الرحمن الرحيم. طريقة الصحبة والخير في الجمعية. مولانا الشيخ حكى لي وهو سمع عن شيخه الشيخ شرف الدين حزلري. نعم. سيدي ومولاي الشيخ عبد الله حزلري حكى لي كمان أنه سلطان رشاد أرسل كثير من المشايخ لحجاز تأليفا لقلوب العرب مع دولة العلية، لأنه اشتغل إنجليز وسائرهم مثل لورنس جهنمي من شان يفرق بين العرب والعثمانيين، يكون عداوة بينهما وينزل دولة العلية ويخربوا مقام الخلافة الإسلامية، يعني كان هيبة مقام الخلافة. هذيك زمان اللي خلعوا سلطان عبد الحميد وإجا هذول كل اليهود ومن أهل السلالك تبع السبعتاي سبي يعني يهود عاملين حال المسلمين. يهود دولما كان يشتغلوا مشان يضعوا فتنة بين العرب مقام الخلافة. وعدوهم أنه أمير حسين شريف حسين مشان وعدوهم أن تتعال معنا شد معنا ونحن نغلب أتراك، أنت تكون ملك على جميع العرب. الله. هذا خطة سلطان رشاد. نزلت مكان الله يرحمه يرحمه كل السلاطين العثمانيين اللي عملوا وسعوا لتشييد علم الإسلام. حاصل الكلام أرسل مشايخ للمدينة المنورة. كان هناك شيخ شرف الدين حزلري بهذه المناسبة دائما أولياء بروضة الشريفة أمامه جالسين. واحد مجلس كان يجلس سيدنا الشيخ شرف الدين كمان أشاروا على رجل أنه كم سنة يمكن 40 سنة ما شاف أحد اللي طالع خلقه غضبان. بسرعة سبحان الله جاي واحد رجل عند الشيخ شرف الدين حزلري، يا سيدي خلي يأذنوا لي مشان إغضاب، بتسابله غضبان. قال من يستطيع هذا كم سنة بروضة الشريفة ولا مرة ما ظهر منه غضب؟ قول يعطيني 5 أصبل لي. واحد قال إذا أنت تستطيع أن تغضبه بعطيك 5 خميسات. مهمس بعطيك. قال ادي هذا الشيخ شرف الدين
محمد أنا رايح مشان بيساوي له غضبان مجلس جالس. هو راح دق الباب. من في الباب؟ عبد من عباد الله. فادخل يا عبد الله. شيخ من جوا هكذا دخل جلس عند الباب، ما تقرب منه عند الباب مشان يهرب. وقت لا خلق الشيخ ما بده يهرب من باب. قال ما جاء بك هنا يا عبد الله؟ يا سيدي عندي منام شفته. خير والصلاة على النبي. شو شفته يا عبد الله؟ يا سيدي أنا شفت أنه قد قامت القيامة بالناس حشروا في أرض المحشر يوم المحشر. خير والصلاة على النبي. نعم. شو صار؟ بعدين يا ولدي شو نتيجة الرؤيا؟ نتيجة الرؤيا بخف بحكي يا سيدي. قل ولا خوف عليك من لدينا ولدي. ثم يا سيدي قد شفت أنه قام واحد ملك ينادي في الناس. أيوة شو كان هو ينادي؟ قال يا سيدي كان ينادي عن إمام المالك. هاي إمام مالك على رأس إمام الهجرة، دار الهجرة. بعدين شو ينادي بحق إمامنا إمام دار الهجرة؟ ينادي كان ينادي يا سيدي أن إمام مالك ومن تبعهم بدون سؤال إلى جهنم. هاي الشيطان تو إمام مالك على مذهبه كل بدون سؤال جهنم نرجع تو. نرجع الشيطان وكشر مجلس خزنا يتشتي همن شيطان أخذ المخمس قال يا سيدي جاي فورتونا gibi geliyor. زي العاصفة. العاصفة جاي عاصفة ربما يحصل شيء. أخذ إجا شو حصل؟ كل الأولياء جالسين. ما بك يا سيدنا؟ سبحان الله. على صورة إنسان على صورة بشر. الشيطان إجا حكى لي حد على إمام دار الهجرة سيدنا مالك هكذا. خاين أدب سر كرهم يجيب وإذا مذهبه ذلك على مذهب الإمام مالك. هذا النفساني آخر ما يترك الإنسان. الله اللهم احفظنا. آمين يا رب. ينام بعد شوي بكرهش يطلع خلقه خلاص. لساعات مريض هذا مريض. هذا صار سبب إذا ما في شيخ أي إنسان كان مشان يربيه إلا مغلوب بغضبه وبشهوته خلاص
من شان غضب النفساني رجب شعبان خلوة ضروري. نعم. من شان شهوة ترك كل شهوة الحرام والزهد عن شهوة الحلال ذي القعدة ذي الهجرة. حصل لي واحد ذي القعدة ذي الهجرة من مدينة، لكن عدتها عزة خلوة رياضات ربيع الأول كثير صار. أما هذه قوة إلا قليل من يستعمل هذا ربيع شو اسمه ذو القعدة ذو الحجة. ذو القعدة ذو الحجة. هذه الحكاية يناسب عشان يحفظ سمو الأمير ما يغضب بعدين. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه كافي مزيده. آمين. كما ينبغي لجلال وجهك العظيم سلطانك يا الله. آمين. نعمة جليل الله بركة خليل الله شفاعته. اللهم ارحم واكرم صاحب هذا الطعام الاكلين. اللهم ارزقنا طيب وسامنا الصالحين. زيد وبارك ولا تقلل زيادة لشرف النبي صلى الله عليه وسلم. مشايخنا حضرة شيخنا ولنا معهم وللمؤمنين الفاتحة.